وقلت اعطي شعر. اه. حمزه، شعر، تعال يلا. الله يبارك فيك. اول شيء تحياتنا للشاعر السيد يحيى العلاق. تحياتنا له اكيد يعني. من خلال القناة اريد اوصل رسالة لشخص هسه راح يشوف الفيديو. ايه. هم يحيى العلاق ما تنشخص، يعني اكيد شخصه. اعترف اعترافات خطيرة عندي. يلا. يقول صح اعتب جبتها، شبيدي غير اعتب؟ بالله بغيرتك عود انت هم تحب؟ والله ما ادري. تعرفوا الحب شنو؟ اشرح لي وانا اكتب. يتعب، لا وحقك انت اللي تتعب، تتحجج علي ما افتهم شتريد، تزعل تختلف وبسالفه تشلف. اي والله. الحب تضحية وانت شوكت ضحيت؟ من يومك تدور حار ومقسم، احتاجك اريدك يمي ما القاك، وين التضحيات؟ تصدق تكذب؟ ما ادري والله، يعني صح لسانك. قاطعتك. وين التضحيات؟ صدق. قاطعتك اعذر، نستمر يا طيب. الحب اهتمام ونفرض اهتميت ساعة ومن بعدها الوضع ما يعجب، لما تروى مني تذبني ذب وتروح عمالي، بشر مو طاسة مال تحب. سلامتكم. صح لسانك. سلامتكم.